على بالي بلي غيبت عليكم I'm sorry مي على بالكم على السيستم الجديد هدايا شغل بالسيف باش لقينا اون روتين مليحه وهايله بور لا ريفيزيون اي تو دونك صافا رانا بالعقل حتى نلحقوا وين رانا حابين ان شاء الله. دونك اليوم الفيديو تاع اليوم حنوريكم كيفاش نقدروا نلخصوا دروس ديالنا بطريقه منظمه ونقدروا نحفظوا فاسيلمون ماشي كيما دوك لي بوليكوب قد الدنيا وكامل. على بالنا باللي كيكون لافي تاع ليكزامان امبوسيبل نعاودو نريفيزيو كلش وكامل. دونك الحل الامثل اللي هو الملخصات. تانيك الملخصات حنقول لكم برك ما تشدوش فيهم بزاف الوقت هكا باش ما تضيعوش الوقت ديالكم. دونك ان شاء الله نبداو لا فيديو ا تو سويت. اهم شيء لازم نديروه هو نوجدو كامل لي زافار ديالنا كيما هادوما لي ستيكرز ديالي لي ستيلو اي لي فوتر اي تو. عندي هذا لو ليفر حنستعملو بور لي شيما اي تو اي لو كور ديالي لو كاي اللي ندير فيه لي كور ديالي اي بيان سور لي كور يعني لي زيام دي تاع العوام اللي فاتوا اللي هما اختبارات العوام السابقه هكا باش نريفيزي بهم. اهم خطوه قبل ما ديروا الريزومي ديالكم هو لازم تعرفوا على الدرس قبل. ديروا قراءه سطحيه للكور ديالكم، اقراو برك ما لقيني ما تفهموش كاش كلمات ولا نورمال. هذا اول مره راح تعرفوا على الكور ديالكم سيرتو اذا ما اسيستيوش كيما حنايا ما راناش نقراو دوكا في لافاك. دونك هذه اول مره راح نشوف لو كور ديالي، اول مره راح نتعرف عليه. دونك راح كاين بزاف حاجات مش حنفهمهم مي نورمال ما نتقلق ما والو. نشوف هكذا العفايت اللي نشوف لازم ندير لهم غيشيرش العفايت اللي لازم لهم اورغانيزاسيون بلس نكتب قدامهم لازم اورغانيزيهم. ونشوف تاني لي تيتر اللي كاين في لو كور ديالي باش هكا نزيد نحوس دي سورس واحد اخرين بلا ما نبعد على الكور ديالي. فوالا دوكا باش نتعرفوا على لو كور ديالنا بوكو بلوس نشوفوا دي فيديو اون يوتيوب. يعني الحمد لله دوكا يوتيوب اي عفسه نلقى نديروها نلقاوها. انا الفيديو بعثته للبروف ني با اسي اكسيلون مي بون شغل هكا باش نشوف البروف واش كانت تكونسونطري واش قاتلنا نركزوا عليه ولا هكا دي رومارك ولا باش نماركيهم. هذا ما كان ونزيد نشوف دي فيديو واحد اخرين في يوتيوب. تقدروا تاني تعاونوا روحكم بدي زوتر زوفراج ولا مراجع اخرى. يعني كيما انا نستعمل هذا لو مغياب بور لي شيما اي تو وجوجل جوجل تاني بزاف. يعني حاجه اللي طابيوها تقدروا تلقاو هذا مع الحاجات اللي راكو تقراو في الكور ديالكم ولقيتوا روحكم ما فهمتوهمش ومام كي افونسيتو شويه ما لقيتوش فهمتهم طبيهم في جوجل. ولا تانيك لي ريزومي تاع العوام اللي فاتوا يعني تاع نو كوليغ ولا دارهم دي زوتر فاكولتي ولا نقدروا نعاونوا بهم روحنا باش نفهموا بوكو بليس باسكو حنا جينيرالمون لي كور ديال لي بروف يجوا شويه مخلطين تما ما نقدرش نفهموا مسقمين بصح بلا ما نبعدوا على لو تام ديال الكور ديالنا وبلا ما نكثروا المراجع تاعك. دوكا ابخي مديت كاع لي نوت تفهم الكور ديالي بيان ايت الحمد لله وديطايتو بيان. دوكا نبداو الريزومي ديالنا ديال الصح. نعطيكم نصيحه كيفاش تكتبوا. انا جينيرالمون استعمل اون كولور وحده بور لي ريزومي هكذا باش ما نتبحرش وباش ما نضيعش الوقت سورتو الوقت اللي حنا لي زيستيون او ميديسين ما عندناش الوقت باش نريفيزيو بزاف وفي وقت هذا القصير. ننصحكم انكم تستعملوا اون كولور وحده هكذا باش ما نضيعوش الوقت ولا تستعملوا دي كولور مي بصح شغل تعرفوا تورغانيزيو ما بيناتهم هكا باش ما تضيعوش الوقت ديالكم في باطل.
تانيك تيتيليزيو لي طابلو بور لي ريفيو سيرتو كي تكون عفسه تاع دي كومباريزون ولا لي طابلو يعاونوكم بزاف بزاف بزاف. دونك هكا باش ما تقعدوش تضيعوش الوقت هادي مع من هادي جا. وتانيك استعملوا الاختصارات كيما تشوف انا هذيك اونتيريور كتبتها غير ان تي شغل بلا ما نقعد نعاود اشرحو باسكو هاد الكلمات كاين بزاف حاجات يتعاودوا في هذاك لو موديول. دونك نتوما ديروا هكذا مختصرات. وتانيك تقدروا ديروا فيه ورقات تكتبوا كاع هذوك المختصرات ما تشفاوش عليهم ولا اذا خلاص والفتوهم سي بون. هنا تاني برانش درتها بي ار نورمال هكذا. وتانيك يوتيليزيو لي ستيكرز على بالنا دوكا كاين بزاف ولات عندهم موضه هذه تاع استعمال لي ستيكرز بصح لازم تستعملوهم بطريقه عقلانيه يعني تعرفوا وقتاش تستعملوهم. انايا استعملهم في حاجات يكونوا خارجين عن الدرس ولكن مهمين ولا حاجات اضافيه جبتهم لي زوفراج في اخرين مراجع اخرى ولا كيما راني نكتب دوكا ان كا كلينيك بالنسبه للجزء تاع الكور اللي رانا نقراو فيه واللي بزاف حاجه مهمه عندنا. واني نستعمل لا كولور كيما لي ستيلو اللي نستعمل فيهم بور لي ريزومي. 지금 우린 함께 할 수 있을까 baby 네 눈을 보면 وما كاش حاجه تاني تعاون pour mieux apprendre et mieux comprendre كيما لي شيما ولي ديسان سورتو لي يقراو سبيسياليتي سيانتيفيك كيما حنايا لا ميديسين اي تو ما نقدرش نشفاو على حاجات غير هكاك بالكتيبه برك الحفيظه برك ابخي كي نجو على لا براتيك على البنادم ما نعرفوش هذا وين جاي هذا وين جاي هذا وين جاي. دونك الشيما تجيبهم باش نشفاو عليهم بوكو بليس. وبالنسبه للناس اللي ما تحبش ترسم يا الحمد لله يعني الامبريمي وبرك ولصقوهم وصافي. ابري ما تكملوا الكور ديالكم عاودوا ريفيزيوه ولا قراوه برك هكا اون فوا ولا دو فوا. علاش؟ باش تعرفوا اسكو خصكم حاجه ولا لا اسكو كو غالطين ولا لا. كيما انا لقيت روحي غلطه قلبت بين هذوك لي زارتير قلبت ما بيناتهم في التحت. دونك جي فيريفي سينو هكاك نكون المره الجايه نعاود نحفظ ديراكتومون. دونك فيريفيو مع الكور ديالكم ومع الريزومي ديالكم كي تكون حاجه جديده ولا نسيتو اجيتوها اون سي جامي ولا غلطتو في كاش حاجه ولا. ابري ما تكملوا لي ريزومي ديالكم دوكا تجي لا براتيك ماشي لازم حتى تحفظوا تقدروا تستعملوا ديريكتومون حلوا لي كوسيام يعني تاع العوام اللي فاتوا باش تشوفوا العفايس اللي سقسيو عليهم بزاف ركزوا عليهم بزاف. دونك فوالا لحقنا لنهايه الفيديو جيسبر يكون عجبكم ويكون فاتكم على الاقل. نتمنى انه ما نزيدش نطولكم في الفيديوهات اكثر من هكذا وراح نديكم ان بروغرام شباب ان شاء الله لي فيديو الجايين. ما تنساوش تتبعونا طاقيونا في لي ستوري ديالكم وعلاش لا ودخلونا دي كومونتير شابين وتابونيونا في الانستغرام حنخليكم لو لين لتحت. باي باي.